هاي كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم طبعا الفيديو راح يكون عن كيف بنكتم صوت اللايك تبع الفيسبوك. يعني هو بيطلع لايك، كيف بنخليه ما يطلع لايك بأسهل طريقة. قبل البدء ما تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، ويلا خلينا نبدأ. انه بدنا نكتم نحنا صوت اللايك تبع الفيسبوك. خلينا اول شي نفوت على الفيسبوك وارجيكم كيف يعني كتم اللايك وشو هي الطريقة. اول شي مثلا هون حنجرب حط لايك، سمعاني في صوت. نحنا كيف ما بدنا نخلي في صوت، ماشي. اول شي طبعا بنفوت على الاعدادات، رح ننزل لتحت ونفوت على الاعدادات والخصوصية. بعدين حيطلع لنا شي اسمه اعدادات، حنفوت عليه. حننزل لتحت حنلاقي شي اسمه الوسائط، رح نفوت عليها. بعدين رح ننزل لتحت، رح نلاقي شي اسمه رح نلاقي شي اسمه اصوات في التطبيق. نحنا هون حامليننا اياها بالازرق، كيف نحنا حنخليها باللون الاسود. رح نعملها هيك وبعدين رح نطلع مرة تانية ورح نفوت. خلينا نجرب نحط لايك، ما في صوت ابدا. واذا بدنا نرجعه رح نطبق نفس الطريقة بهي الطريقة كمان. اذا بدنا نرجعه رح نفوت على الاعدادات، بعدين رح ننزل لتحت حنفوت على الوسائط، رح ننزل لتحت حنحط الاصوات في التطبيق، حنطلع بعدين حنطلع نجرب نحط لايك مثلا. شايفين طلع الصوت؟ وهيك بتكونوا انتو كتمتوا الصوت تبع الفيسبوك، الصوت تبع الفيسبوك تبع اللايك. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، وبشوفون ان شاء الله بفيديو جديد مع قناتي رؤى تيوب.